الحمد لله ما خيبناش هذا الشعب اللي جا باش يساند الفريق، وقفوا معنا حتى الدقيقة الاخرى. ما شفتوا المباراة ما كانتش سهلة صراحة نظرا للارهاق، امور بزاف. l'essentiel رانا في la finale، ان شاء الله ان شاء الله يا ربي ربي يوفقنا باش نديرو la finale ان شاء الله. Deux changements جابوا la victoire، الحمد لله. تشوف هاد les supporters غبنوا كاع معانا ملي بدينا championnat، نادوا لهم ان شاء الله هاد الثامنة ان شاء الله. قدرنا نوصلوا للنهائي هذا والحمد لله. الحمد لله ربي وفقنا ورانا في النهائي ان شاء الله باش نحققوا الاهم ان شاء الله هو البقاء، باش نخمموا في النهائي ان شاء الله نجيبوا باش نفرحوا الانصار تاعنا ان شاء الله. ونعاودوا يعني نحطوا الفريق في السكة الصحيحة وان شاء الله نكملوا 8 مقابلات. صحيح.